السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم توصلت بالسلعة ديال تيمو، ها هي كيما كتشوفو جاتني، مشيت للجامع اللي بعد وصلت. غنشوفو شنو هداك الشيء اللي باغي انا، واش كاين هنايا ولا لا. قلنا غنشوفو السلعة اللي جبت لهم اليوم. السلعة طلبوها ليا الناس وانا جبتها بطبيعة الحال. غنشوفو هاد السلعة، ها كتشوفو السلعة ديال تيمو. هذا هو اللي هذه هي السلعة اللي كانت الثانية اللي كنجيب في هاد السيمانة. عليا الطلبات الصراحة، الناس كياخذوا من عندي الناس طلبيات بزاف، فهمت. الحمد لله عندنا الناس اللي كيبغوا يشرو من كنجيب لهم وكنرجع نجيب لهم، فهمتي، كيبقاو اقبال بزاف. اذا ها هي هذه شوفوا هذا الشيء هانتوما كما تشوفوا. غنفتح هذه، شوفوا على الله شنو كاين هنا. هذه باغية انا، هذه باغية انا، هذه كما كتشوفوا هذه باغية انا، هذه ديال البوله ديال الدار، زوينة الصراحة، اللي غتكون تعجبني بهذا الشكل هذا. شوف هذه انا باغيها للدار، شوف ما شاء الله زوينة والله غزاله هذه، تبارك الله. يا سلام يا سلام يا سلام. شوف عندك تعطي واحد اشاع زوين تبارك الله. شوف شوف ما شاء الله، شوف شوف الخدمة ديالها غتكون زوينة ومتقونه. هانتوما هذه كدير شحال تقريبا، تقول نتوما شحال غدير تقريبا هذه غزاله. شوف ها هي هذه 30 درهم، واعرة. عرفتي شنو ضد الناموس، اي حاجة. هانتوما انا عندي اللايبات هنايا، يعني اي حاجة هنا زوينة. يعني انا قد هذه المدة ديالها راه تقريبا نشوف شحال فيها من واط، هذه ديال 28 واط. انا غنجربها في الدار وغنشوف وغادي نعطيكم الراي ديالي فيها. اذا المهم هذه ليا انا. عندي حاجة اخرى ثاني، هادو بغاوهم ليا الناس كما كتشوفوا. غادي نفتح نشوف هادو الكابليات، بغاهم ليا واحد السيد على حساب عنده شي حفلة ولا شي حاجة. الكابليات كيشعلوا في الضوء، فهمت، كيديروا الاضواء ديال الليلية. شوف ها هما، ها هما. المهم هادو هما الكابليات، شوف شوف زوينين تبارك الله. هادو ما خاصنيش ناكل، هادو هما الكابليات. شتيهم هادو كيبغيوهم الدري على حساب بغا يدير شي لعيبة، بغا على حساب السطاح، على حساب انه شي عيد ميلاد ولا شي حفلة ولا شي عرس، تيكونوا على برا كيعطيو واحد الاشياء زوينين. كاين حتى الناس اللي كيديروا بيع وشري على برا، لان كيعطيو واحد المنظر جذاب. هذه طلبوها ليا الناس ديال تيمو، يعني بغا نتقدى ثاني من تيمو. كاينه هذه ثاني، هذه حتى هي غنشوفو هنايا على الله. هنا نجبدوها نفتحوها، حتى هي نفس الديكور. هذه بيضاء والاخرى كتطلق حتى هي واحد اللون شكال. هذه واقيلا 5 متر، ها هي هنا مكتوبة 5 متر، وهذه 3 متر. ها هي واعرة. ان شاء الله نجربو ونرد عليكم ثاني. شي زوين تبارك الله. شي اليوم جبت داكشي ديال الضوء، غير الاضواء ان شاء الله. شوف ها الاضواء تبارك الله، ها هي ديال 9 واط، 9 واط متر، هاكاك 240 فولت. تبارك على ال prise، ها هما دوك يخدموا في الاعياد والمناسبات الحفلات. المهم ها هي. المهم كنتمنى اي واحد خاصة شي حاجة ومرحبا الف مرحبا. هادشي راه كلشي من تيمو، اي حاجة بغيتوها مرحبا الف مرحبا، مرحبا للجميع. هانتوما انا غادي نخدم هادي ونرد عليكم. انا نصورها لكم دابا، نخدمها ونرد عليكم.